المؤثرات الصوتية هي أهم شيء في أي فيديو، وهي تشكل 50% من الفيديو، وبدونها سيبدو الفيديو الخاص بك ميت وبدون أي حلوية أو نشاط. لذا وبما أنه جاءني هذا التعليق الذي يقول نريد حزمة مؤثرات صوتية، حضرت لكم في هذا الفيديو حزمة مؤثرات صوتية ستغنيك عن أي حزمة أخرى ستحتاجها. ستجد رابط التحميل بالوصف، وفي طريقك إلى هناك اضغط زر اللايك واشترك بالقناة واكتب لي تعليق محفز، وصدقوني دعمكم هو اللي يخليني أستمر، لذا أكثروا من هذا الدعم. وطبعا شكرا لعبود لأنه شخص أسطوري ونشر الفيديو الخاص بي عنده في المنتدى. عبود صراحة شخص أسطوري، في سينك. واشتركوا يا جماعة، اشتركوا، نريد الوصول إلى 1000 مشترك بسرعة. ونراكم في المقطع القادم. بيس.